هذيك اخويا طارق السكيتيوي، هذا هو التصريح اللي كنا كننتظروه. الصراحة عازمون على تحقيق اللقب، ماشي عازمون على المشاركة او عازمون على الخروج من الدور الاول كي كيوصفونا هاد الخليجيين. صافي هاد الناس اسيا، هاد العرب هادو وصافي هما شطبوا بينا الارض، خرجونا حنا من الدور الاول، السلام عليكم. يعني ما بقاش ننافسوا معاهم ولا صافي حنا غنخرجوا من الدور الاول ونخليهم هما الكاس العرب. الله سيدي الا كانت لكم ثلاثة ديال الدول المغرب العربي وبينهم مصر، وتما غادي يسيطروا لكم على كاس العرب، ما غيخرجوش لانكم كل شيء حلمتوا وصافي حنا تشطبات بينا تشطبات، السلام عليكم. ما كان قطر، هز قطر حط قطر، هي اللي كاينه في المنافسة بوحدها، هي والسعودية والامارات. صافي نتوما اللي كاينين عندكم كاينه كره. الله سيدي الا كانت لكم. المنتخب المغربي، المدرب ملي قال باننا عازمون على تحقيق اللقب، يعني عازمون على تحقيق اللقب. السلام عليكم. حنا كنثيقوا في طارق السكيتيوي، الا قال الكلمة عارف علاش قالها، ما كيقول ما كيهضرش على الخاوي، ما كيهضرش غير هكاك زعما راه كيبغي يحمس، لا عارف اشنو عنده، عارف الكتيبة اللي مخبي اشنو غادي دير. السعودية هي الاولى غتكون ضحية بعدا، غنتكرفسوا عليها ان شاء الله، اللي غادي تلقى واحد الهزيمة من طرف هذا المنتخب اللي ما غاديش باقي تهز الراس. وكنتمناو يزيد مازال لقدام بالمنتخبات الاخرين، لانكم صافي رفعتوا واحد ال niveau لواحد الدرجة ما تخيلش. صافي المغرب ما كاينش كاع عندكم في التوقعات كاع نهائيا. عندك ثلاثة ديال الدول في المغرب العربي ما عندكمش في التوقعات. مسكينه تونس راه تخلعات، راه ولا غيلعبوا بالمنتخب الاول، يعني صافي راه حمضتوا السوق ودرتوا داك الاعلام ديال التوقعات وبقيتوا كتوقعوا كي بغيتوا وتسيطروا كي بغيتوا وتلوحوا اللي بغيتوا، يعني انتم اللي كاينين. لا سي راه كاينين حنا، راه كاين شمال افريقيا، ما غاديش تلعبوا معاهم، ما غاديش تسوقروا معاهم والو. ياك هاد ثلاثة المنتخبات اللي غيمشاركوا بالمنتخب الرديفي راه كاينين، راه ما غاديش يخرجوا لكم بالسهل، راه ما غاديش يدوزوا لكم من هنا نهائيا، كاينين. وان شاء الله اللقب غيكون مغاربي، وما كرهتوش يكون مغربي، لانكم صافي رفعتوا ال niveau لواحد الدرجة اللي انا استغربت، ما عمرني شفت كاس العرب درتوا هذه الحالة هذه حتى لهذا. يعني هذا صافي درتوه في كرشكم، درتو كل شيء، قديتوا اموركم، يعني صافي حنا خارج اللعبة. لا ما خارجش اللعبة، حنا باقيين في اللعبة، وان شاء الله غيكون مغربي.